السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في حلقة النهاردة هنتكلم عن أول قاتل متسلسل في تاريخ أمريكا، واللي بنى فندق وحوله لعبارة عن قلعة للموت. والحلقة دي أنصحكم إنكم تشوفوها للآخر، لأنها مثيرة جدا وفيها تفاصيل كتير جدا. عايزين تعرفوا الحكاية؟ هتعرفوها دلوقتي. أنا محمد سامي، ودي قناة هيستوريك. بطل قصة النهاردة شخص اسمه هيرمان ويبستر ماجد، واتولد هيرمان في مايو سنة 1861 في منطقة جيلمنتون في مدينة نيو هامشاير. وكانوا أهله من أوائل المهاجرين من بريطانيا لأمريكا. وكان هيرمان الطفل الثالث للعيلة، وكان معروف عنه في صغره إنه كان مشاغب جدا، وإنه كان بيستمتع بتعذيب الحيوانات. وفي يوم من الأيام كان بيلعب مع إخواته، وكالعادة كان مشاغب جدا، وأمه قالت لازم أديله درس. وكان في تمثال لجمجمة بشرية حاولت تخوفه بيها، ولكن ساعتها هيرمان مخافش وعجبته جدا وبدأ يركز فيها ودخلت دماغه على الآخر. ويمكن ده يكون أول سبب اللي حول الطفل المشاغب ده لقاتل متسلسل بسبب أمه، بس طبعا بدون ما تقصد. وبعد سنين اتخرج هيرمان من المدرسة الثانوية، وبدأ يشتغل شغلانات كتير عشان يصرف على نفسه ويساعد أهله يعني في المعيشة. وكان ساعات بيساعد الطلبة اللي أصغر منه في السن وبيديهم دروس بمقابل مادي. وبعد فترة كبر أكتر هيرمان، وحبه للجماجم وللأعضاء البشرية بدأ يكبر معاه. وساعتها قرر إنه يدخل كلية الطب عشان يقدر يوصل للجثث بسهولة ويقضي وقت أكبر في هوايته المفضلة. ولكن ما كانش عنده فلوس كفاية إنه يدفع مصاريف كلية الطب. وساعتها قعد يفكر هيعمل إيه، وفكر إنه يتجوز واحدة تكون غنية عشان ياخد منها فلوس ويقدر يدخل لكلية الطب ويبقى دكتور زي ما هو عايز. وفعلا اتعرف على واحدة غنية اسمها كلارا لوفرينج، واتجوزها في 4 يوليو سنة 1878. وساعتها كان عنده 17 سنة بس، وبدأ يعتمد عليها ماديا في كل حاجة. وبعدها بسنة واحدة بس التحق بكلية الطب في جامعة فيرمونت في بيرلينغتون. في الوقت ده كان هيرمان حاقد على زمايله لأن معظمهم كانوا من عائلات غنية، وكان دايما بيتعامل معاهم بطريقة وحشة جدا، وبيقول لهم انتوا اتولدتوا في بقكم معلقة ذهب وما تعبتوش في أي حاجة. والمشكلة دي خلته بعد سنة واحدة بس ما قدرش يكمل في الكلية، لأنه كان حاسس إنه ما وصلش لهوايته، ولا عرف يوصل للجثث، ولا بدأ يشرح حاجة. وتاني حاجة إن الطلبة ما بقوش حابينه، ولا الأساتذة، ولا هو حاببهم أصلا، ولا القصة كلها داخلة دماغه. ولكن في سنة 1882 التحق بقسم الطب والجراحة في جامعة ميتشيغان، وبدأ يتطوع للعمل في معمل التشريح، وبدأ يساعدهم في سرقة القبور لتوفير الجثث للكلية. وكانت كليات الطب بتحتاج للجثث دي عشان يشرحوها ويشرحوا عليها للطلبة. لكن في الوقت ده ما كانتش ثقافة التبرع بالجثث لسه منتشرة، وكان الوصول للجثث صعب جدا، وغالبا بيكون بطريقة غير شرعية، واللي هي نبش القبور. ونبش القبور انتشر جدا في الوقت ده، لدرجة إن بعض العائلات بقوا بيدفنوا موتاهم في توابيت محصنة ومقفولة بقفال، ويعني مقفولة كويس جدا. وظهرت شغلانة اسمها نابش القبور، واللي كان بيطلع الجثث بعد ما تدفن ويبدأ يبيعها لكليات الطب، ويبيعها حتى للطلبة بشكل خاص. ده اللي خلى الناس تكره الأطباء في الفترة دي بالذات. ولكن هيرمان عجبته الشغلانة دي جدا، وبدأ يشتغل فيها ويبيع الجثث للجامعة. وفي يوم سمع إن في واحد مأمن على حياته بقيمة 40,000 دولار، وطبعا ده كان مبلغ خيالي وقتها. وبدأ يفكر إنه إزاي يحتال على شركات التأمين ويجيب جثث ويزور الأوراق ويقنع الشركات التأمين دي إن الجثث دي هي الناس المأمنة على نفسها، وإنه قريبهم وإنهم لازم يدفعوا. والروايات مش واضح فيها إنه عمل كده كم مرة تقريبا. وفي الوقت ده هيرمان كان بيعامل كلارا مراته بكل عنف وبشكل وحش جدا، وده اللي خلاها سنة 1884 تسيبه وترجع لنيو هامبشاير، وتنقطع الأخبار بينهم تماما. وفي نفس السنة اتخرج من الجامعة بعد ما كان نجح في كل اختباراته. وفي الوقت ده هيرمان ماجيت كان بيعتبر محترف في التشريح عشان درس على ايد اساتذة كبار في الجامعتين. ولكن المشكلة انه كان في الوقت ده ما عندوش وظيفة ولا حد يصرف عليه بعد ما مراته سابته، وما كانش عنده اي دخل، وكان مفلس تماما. ساعتها قرر انه ينتقل لمدينة نيويورك. وفي رواية بتقول انه لما راح هناك في ناس شافته مع ولد صغير، والولد ده اختفى بعدها تماما. ولما سألوه الولد فين، قال لهم إن الولد رجع لبيته في ولاية تانية. ساعتها الشرطة صدقته وما كملوش في التحقيق. ولكن هيرمان سافر لمدينة تانية بسرعة جدا. المدينة التانية دي كانت مدينة فيلادلفيا.
واشتغل حارس في مستشفى لكنه ما كانش مبسوط وقدم استقالته بعد أسبوع تقريبا. وبعد فترة قصيرة اشتغل بياع في صيدلية، ولكن وهو شغال هناك في طفل مات بسبب الأدوية اللي خدها واللي كانوا أهله اشتروها من نفس الصيدلية اللي شغال فيها هيرمان. وساعتها قرر هيرمان إنه يسافر مرة تانية بس لمدينة شيكاغو في سنة 1886، وإنه يغير اسمه لدكتور هنري هوارد هولمز عشان شركات التأمين اللي كانت بدأت تكتشف احتيالاته، وعشان قضية اختفاء الولد اللي في مدينة نيويورك، وعشان موت الولد التاني اللي في مدينة فيلادلفيا. واختار اسم هنري هولمز لحبه الشديد لشخصية شيرلوك هولمز المحقق الشهير اللي كلنا عارفينه، ودي طبعا شخصية خيالية ومش حقيقية. وفي شيكاغو اشتغل هنري في صيدلية كانت مملوكة لواحد من زمايله في جامعة ميتشيغان، وكان موظف مجتهد جدا، واتعرف على واحدة اسمها ميرتا بيلكناب واتجوزها. وطبعا الجواز ده كان غير قانوني لأنه كان لسه متجوز بكلارا، وساعتها قرر إنه يرفع دعوى طلاق على كلارا بسبب الخيانة الزوجية من طرفها. ولكن طبعا الكلام ده ما كانش حقيقي ومقدرش يثبته المحكمة، حكمت بحفظ الدعوة. وبعد فترة مش كبيرة من الشغل في الصيدلية بتاعت زميله في الجامعة كان قدر يجمع مبلغ محترم واشترى الصيدلية نفسها وبقت بتاعته. وفي سنة 1887 اشترى قطعة أرض كانت قدام الصيدلية بتاعته بالظبط، وبدأ يبني فيها مبنى مكون من دورين. والدور الأول كان عبارة عن محلات وفتح فيه صيدلية تانية، والدور التاني كان عبارة عن بعض الشقق، وكان مستلف فلوس من كذا حد عشان يقدر يبني المبنى ده. وفي سنة 1888 كان في واحد من الديانة جاي يطالبه بالفلوس اللي عليه، ولما رفض هنري يديله فلوسه الراجل ما استحملش وجاله سكتة دماغية ومات ساعتها في الصيدلية. وساعتها الأهل رفعوا عليه قضية عشان يدفع الفلوس اللي عليه لعيلة الراجل، وكمان شركة الصلب والمهندسين اللي اشتركوا في بناء المبنى رفعوا عليه قضية. ولكن بشكل ما قدر هنري يعدي من القضايا دي كلها، وبدأ المبنى يشتغل والناس تسكن في الشقق اللي فيه. وكان في عيلة من السكان مكونة من أب وأم وبنت صغيرة. كان الأب اسمه نيت كونر وكان بيشتغل في صيدلية هنري، والأم كان اسمها جوليا سميث، والبنت كان اسمها بير. وكانت جوليا جميلة وعجبت هنري وبدأ إنه يتقرب منها ودخلوا مع بعض في علاقة، وكانت طبعا بتكون جوزها معاه. ولما جوزها اكتشف الخيانة قرر إنه يسيبها هي وبنتها ويخلع. وطبعا ساعتها دي كانت فضيحة وما بقاش عندهم حد يراهم غير مين؟ غير هنري. وبدأت تزن عليه إنهم يتجوزوا، وهو طبعا كان متجوز 2 وجوازات غير قانونية أصلا، فقرر إنه يخلص منه. وكانت المفاجأة إنهم فجأة اختفوا في ليلة الكريسماس سنة 1891، ومحدش يعرف عنهم حاجة لحد دلوقتي. وفي شهر مايو سنة 1892 كان في بنت اسمها إيميلين سيجراند بدأت تشتغل في المبنى، ودخلت في علاقة مع هنري برضه، كان مولعها. والعلاقة دي اتطورت لحد ما إيميلين بقت حامل، وساعتها هنري قرر برضه انه يخلص منها عشان يتخلص منها ومن الجنين. وفعلا اختفت في شهر ديسمبر من نفس السنة. وكان برضه في بنت تانية اسمها ايميلي فان تاسل كانت بتشتغل في المبنى في نفس الفترة تقريبا، وبرضه اختفت في ظروف غامضة. وفي نفس الوقت ده كان اتعرف هولمز على واحد اسمه بنجامين بيتزل، وركزوا مع الاسم ده عشان الاسم ده مهم في القصة. وده كان نجار عنده سجل إجرامي قديم، وأصبح بنجامين ده الدراع اليمين لهنري هولمز، بقى بيساعده في معظم جرايمه. وفي أواخر سنة 1892 بدأ يبني الدور الثالث للمبنى، وقال لكل الناس ساعتها إنه ناوي يحول المبنى لفندق عشان ينزلوا فيه زوار المعرض العالمي واللي كان ميعاده بعد كام شهر. لكن اللي محدش كان عارفه إنه بنى المبنى ده على شكل متاهة، وكان مليان غرف مخفية وأبواب سرية وحجرات تعذيب معزولة عشان أي حد يزور الفندق ما يقدرش يسمع أصوات صراخ الضحايا. وكان الفندق عبارة عن مصيدة للبشر، وأي حد هيدخل غرفة من الغرف المخفية حتى لو عن طريق الخطأ هيتحبس جواها ومش هيعرف يخرج منها تاني أبدا. وكمان كان معظم الغرف كان فيها أنابيب غاز سام يقدر يفتحه في أي وقت عشان يتخلص من الضحية بدون حتى ما يوسخ إيده. وكان بيعمل كل ده لسببين: الأول إن أصلا دي هوايته واللي هي تعذيب الناس والتشريح، والسبب التاني إنه في الآخر بيبيع الجثث دي لكليات الطب وبيستخدمها في الاحتيال على شركات التأمين زي ما شرحنا من شوية. ومع بداية سنة 1893 بدأت مدينة شيكاغو تستضيف المعرض العالمي فعلا، وكانوا عاملين مدينة كاملة على الطراز الأوروبي الكلاسيكي، وكانت حلوة جدا وأطلقوا عليها اسم المدينة البيضاء بسبب إن معظم المباني اللي فيها كانت لونها أبيض. وبدأت المدينة الجديدة والمعرض يجذبوا مئات الآلاف من السياح من كل مكان،
وفي وسط كل ده كان هولمز بينفذ خطته الجهنمية الرهيبة. كان قاعد متكيف، بيجيله ناس من كل حتة وبيقدر يستخدم جثثهم ويقتل، يعني كان عايش الحياة. وفي الوقت ده هنري قابل ممثلة جديدة اسمها ميني ويليامز. قابلها في مكتب توظيف، وكانت لسه نقلة جديد لمدينة شيكاغو، وعرض عليها وظيفة سكرتيرة ليه في الفندق، وهي فعلا وافقت. وبعد فترة ما تعرفش ازاي اقنعها انك تكتب كل ممتلكاتها في تكساس وتنقل الملكية دي لراجل اسمه ألكسندر بوند، على أمل إنه هيكسبها فلوس أكتر من ممتلكاتها وإنها هتعمل مصلحة يعني. وفعلا المسكينة صدقته ونقلت الملكية في أبريل سنة 1893. والمفاجأة إن الاسم ده طلع أحد الأسماء الوهمية لهنري نفسه، نصاب. وبعدها بشهر هنري انتحل شخصية كاتب عدل ونقل الملكية لدراعه اليمين بنجامين بيتزل باسمه مستعار طبعا. وبعدها اتجوز ميني، طبعا جوازة من جوازاته الغير مشروعة، وأجروا شقة في لينكولن بارك في شيكاغو. وساعتها ولحظهم الهباب أخت ميني جات لهم عشان تبارك لهم على الجواز، وكانت سايبة رسالة لخالتها كاتبة فيها إنها ناوية تسافر لأوروبا. ولكن اللي ما يعرفوش إن هنري كان مخطط إنه يخلص منهم، وإن دي آخر سفرية هيسافروها في حياته. وفعلا اختفوا في يوليو سنة 1893، وبعد سنة كانت الحالة المادية لهنري بدأت تنهار، وساعتها قرر إنه يسافر لتكساس عشان يستلم أملاكه اللي ورثها من ميني وآني ويليامز، وحاول يبني فندق تاني في تكساس يكون قلعة تانية للقتل، ولكن المبنى مكملش بسبب إنه ما دفعش لشركات الإنشاء، والمشروع كله فشل. وبعدها بفترة قصيرة اتقبض على هنري هولمز لأول مرة، واتسجن لفترة قصيرة جدا لأنه كان بيبيع سلع أصلا مرهونة في ولاية ميزوري. ولكن المثير إنه لما كان في السجن قابل واحد محكوم عليه بالمؤبد اسمه ماريون هيدجبس، وحكى له انه عايز يحتال على شركة التأمين في مبلغ $10,000 بانه هيأمن على نفسه، وبعدين هيزور موته كالعادة، بس محتاج محامي يساعده المرة دي. وساعتها ماريون دله على محامي شاب في مقابل انه يديله $500 عمولة. وفعلا هنري وافق، ولما خرج راح للمحامي وكان اسمه جيبسا هاو. والمحامي ساعتها عجبته الفكرة جدا ووافق انه يلعب دور في عملية الاحتيال دي. كان محامي شمال، ولكن الخطة فشلت لأن شركة التأمين ما اقتنعتش، ما كانش فيه أدلة كافية على موت هنري، ومن الآخر قالت لهم مش دافعة. وطبعا هنري ما قدرش يرفع عليهم قضية عشان الخطة كلها ما تتكشفش، ولكن قرر إنه يعمل عملية احتيال تانية بتزوير موت دراعه اليمين بنجامين بيتزل. ووافق بنجامين فعلا على وعد من هنري إن مراته هتستلم نص التأمين، واللي كان حوالي $10,000. يعني هما 5000 المحامي وهنري، وهي 5000 هي وجوزها. وكانت الخطة إنه ينتحل شخصية عالم ومخترع اسمه بيري، وإنه هيموت في انفجار في المعمل اللي المفروض إنهم كانوا هيعملوه عشان ينفذوا فيها عملية الاحتيال دي، ويجيبوا جثة تانية يعني عشان يقدموها لشركة التأمين. ولكن هنري كان عنده مخطط خبيث حتى لصاحبه بنجامين، واللي كان أقرب الناس ليه، وفاجئه بإنه ضربه على راسه ورش على وشه مادة سامة اسمها كلوروفورم. المادة دي ساعتها خلت بنجامين فقد الوعي. وما اكتفاش هنري باللي عمله في صاحبه، وراح جايب بنزين وراح مولع فيه لحد ما مات. وبعدها راح هنري لشركة التأمين وقبض المبلغ طبعا بجثة صاحبه الحقيقية، وراح رايح لمرات بنجامين وأقنعها إن الخطة ماشية تمام، وإن جوزها دلوقتي مستخبي في لندن عشان الخطة وكده، وإنهم لازم يسافروا على كندا، بس لازم ياخد هو الأولاد وهي تسافر لوحدها. وهي كان عندها 5 أولاد، كان منهم طفل رضيع. قالت له طبعا مش هقدر أسيبه، قال لها تمام. وكانت البنت الكبيرة برضو مش عايزة تسيب أمها، ولكنه أخذ بنتين وولد من ولادها كانت أسمائهم أليس ونيلي وهاورد، وأقنع أمهم إنهم هيروحوا لكندا، لكن ما ينفعش يروحوا من نفس الطريق عشان الشرطة ما تشكش فيهم، وإن جوزها في لندن ومستخبيه وبعدين هيحصلهم على كندا. وفعلا خد الأولاد وعدوا على كام ولاية في شمال أمريكا. كان بيستخدم عدة أسماء مستعارة في التنقل بين الولايات. وأول لما دخلوا لكندا أجر بيت وبعت رسالة لمراته عشان تجيله، والمسكينة طبعا ما كانتش تعرف أي حاجة عن كل الجرائم اللي بيعملها دي. وفي نفس الوقت أجر بيت تاني قعد فيه أولاد بنجامين على أساس إنهم مستنيين أبوهم وأمهم ييجوا وبعدين يتجمعوا. وساعتها قرر هنري بكل بجاحة إنه يتخلص من أولاد بنجامين، وأول حد كان لازم يتخلص منه هو أخوهم الكبير هوارد. راح لصيدلية قريبة واشترى أدوية سامة، وراح اشترى سكاكين وسواطير عشان طبعا يقدر يقطع الجثة بعد كده ويحرقها في مدخنة البيت. أما البنتين اتخلص منهم عن طريق إنه جاب صندوق خشبي كبير وأجبرهم يدخلوا جواه،
وعمل فتحة في الصندوق ودخل أنبوبة غاز في الخرم ده يعني، وقضى على حياتهم. وبعد لما اتأكد إن البنات ماتوا راح مقلعهم هدومهم ودفنهم في جنينة البيت. وبعد فترة قصيرة بدأت مرات بنجامين تدور على جوزها وولادها، لكن معرفتش توصل لأي حاجة، وده اللي خلاها تبلغ الشرطة وتحكي لهم عن كل حاجة. وساعتها محقق من مدينة فيلادلفيا كان اسمه فرانك جيير بدأ يحقق في القضية، وفعلا قدر يوصل للبيت اللي اتقتل فيه الأولاد في كندا، ولقى جثث البنات مدفونة في جنينة البيت على عمق متر تقريبا، ولقى جزء من أسنان وعظام الولد في مدخنة البيت. ولما حقق مع أهالي المنطقة شهد عليه الصيدلي اللي اشترى منه الأدوية السامة، وكمان شهد عليه بياع السكاكين. وساعتها اتأكدوا إن هنري هولمز هو اللي نفذ الجريمة دي، وفعلا قبضوا عليه في نوفمبر سنة 1894. وساعتها بدأت شرطة مدينة شيكاغو تحقق هي كمان وتستكشف قلعة الموت بتاعته اللي في المدينة، ولكن هو كان مأمن نفسه بشكل كويس جدا، وكان تقريبا اتخلص من كل الأدلة اللي اديله. ولكن ماريون هيدج بس اللي كان قبله هنري في السجن واتعرف عليه وعرفه على المحامي حكى للشرطة على الخطة كلها مقابل انه يخرج من السجن بإطلاق سراح مشروط. باعه في ثانية. وساعتها هنري أنكر تهم القتل كلها وقال لهم أنا مجرد محتال، كنت بتاجر في الجثث ولكن ما قتلتش حد. وطبعا الشرطة ساعتها ما صدقتوش. وفي شهر أكتوبر من سنة 1895 اتحاكم هنري بتهمة قتل بنجامين بيتزل وأولاده الثلاثة واتحكم عليه بالإعدام. والمثير إن بعد إدانته اعترف لصحيفة هيرست بقتله لأكتر من 27 شخص في أمريكا وكندا، وإنه حاول يقتل 6 أشخاص تانيين لكن محاولاته فشلت، وقبض $7500 مقابل اعترافه الحصري للجريدة. والمضحك بقى إن هنري كان محتال حتى وهو بيعترف وبيتعدم، لأنهم اكتشفوا بعد كده إنه كذب في اعترافه لما دققوا في الأسماء ولقوا فيهم بعض الأشخاص اللي لسه عايشين وما اتقتلوش أصلا. وفي 7 مايو سنة 1896 تم تنفيذ حكم الإعدام شنقا في هنري، وحكم الإعدام اتنفذ في سجن مقاطعة فيلادلفيا. وفي لحظة الإعدام كان هادي جدا وما كانش قلقان ولا خايف، لكنه وصاهم وصية واحدة، وصاهم إنهم يدفنوا جثته في تابوت ويغطوه بالأسمنت عشان جثته ما تتسرقش من نباشين القبور ويستخدموها في التشريح. ولما بدأوا يعدموه رقبته ما اتكسرتش، وفضل يتعذب ومات مخنوق وجسمه بيترعش. وتم تنفيذ وصيته واتدفن في مدفن مش مميز في مقبرة الصليب المقدس في فيلادلفيا. أما قلعة الموت واللي هي فندق هنري انتهت في حريق غامض في شهر أغسطس من سنة 1895، وبعدين اتهدم في سنة 1938 وتحول لمكتب بريد لسه موجود لحد النهاردة. والعجيب بقى ان في سنة 2017 انتشرت اشاعات كبيرة قوي في امريكا ان هولمز ما اتعدمش وانه قدر يهرب وان الشرطة ما عدمتوش اصلا. وعشان الاحراج ساعتها الشرطة الامريكية قررت انها تطلع جثته عشان تنفي الاشاعات دي اصلا، واستعانت بعلماء من متحف جامعة بنسلفانيا للاثار وعلوم الانسان بقيادة الدكتورة جانيت مونج، وفعلا طلعوا الجثة واستخرجوها من الاسمنت والتابوت الخشبي. والغريب اكتر ان عشان كان التابوت محفوظ في الاسمنت ان الجثة بتاعت هنري ما اتحللتش بشكل كامل، وكانت ملابسه زي ما هي وما فيهاش اي حاجة متحللة. وكمان لقوا شنبه لسه بحالته الطبيعية، وعملوا تحليل لأسنانه واتأكدوا ان هنري هولمز، وبعدين دفنوا الجثة تاني. ولكن بعد كل ده محدش عارف عدد الضحايا الحقيقيين اللي قتلهم السفاح هنري هولمز، القاتل المتسلسل الأول في تاريخ أمريكا. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة، يا رب تكون عجبتكم وأكون ما طولتش عليكم. لو عجبتكم الحلقة ما تنسوش تعملوا لنا لايك وسبسكرايب، وما تنسوش تقولوا لنا رأيكم في الكومنتات. السلام عليكم.